यादगार असलाफ हज़रत मौलाना कारी अल-हदाद साहब मद्दज़िल्लुल आली, जनरल सेक्रेटरी तंजीमुल उलमा पाकिस्तान। अब अल्लाह के कलाम की तिलावत से आप हज़रात के दिलों को मुनव्वर करने के लिए तशरीफ़ लाते हैं। डेरा गाज़ी ख़ान से तशरीफ़ लाने वाले बहुत बड़े कारी फ़ख्रुल क़ुर्रा शेख़ुत तजवीद जनाब कारी मोहम्मद वक्कास साहब मद्दज़िल्लुल आली तशरीफ़ लाते हैं। जनाब कारी मोहम्मद वक्कास साहब। उनके बाद इंशाअल्लाह ख़तीब एशिया यूरोप, ख़तीब इब्ने ख़तीब हज़रत मौलाना मोहम्मद यहया अब्बासी साहब मद्दज़िल्लुल आली, मरकज़ी रहनुमा इंटरनेशनल ख़त्म नबूवत मूवमेंट पाकिस्तान का बयान होगा। अब तशरीफ़ लाते हैं उस्ताज़ुल क़ुर्रा शेख़ुत तजवीद जनाब कारी मोहम्मद वक्कास साहब। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वसीक़ الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرًا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء. فنعم أجر العاملين. وسيق الذين اتقوا ربهم
حسنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض وأورثنا الأرض وأورثنا الأرض وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
وترى الملائكة حافين من حول العرش وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم
فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الحمد لله رب العالمين الرحمن
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم.